السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأطفال هم روح الحياة وعطرها، هم البسمة البريئة والحياة البسيطة السهلة الخالية من المشاكل والهموم، هم عالم وردي تملأه الأحلام السعيدة، هم القلب الأبيض الذي يمتلئ بالحب والحنان. فالطفولة هي ربيع الحياة التي تملأ الدنيا روائح زكية عطرة، لأنهم ببساطة الورود المتفتحة في صباح الحياة المشرقة. لكن هناك أسباب لبكاء الطفل الرضيع نسردها معا من خلال هذا الفيديو من قناتي كل جديد حول العالم. لكن في البداية أدعو حضراتكم للاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من قناتي كل جديد حول العالم إن شاء الله. يبكي الطفل عادة عندما تتأخر الأم بتغيير ملابسه، وذلك لتعرض الحفاضة للبلل، وعلى الأم أن تقوم بتغيير حفاضة الطفل وغسل جسده وتوفير الجو الدافئ والهادئ له. لكن هناك أسباب أخرى لبكاء الطفل الرضيع. من أول الأسباب التي تؤثر وتسبب بكاء الطفل الجوع. عندما يشعر الطفل بحاجته للطعام تكون اللغة المشتركة بينه وبين أمه هي البكاء، ويختلف بكاء الطفل من حالة لأخرى. فعندما يشعر الطفل بالجوع يختلف بكائه عن درجة بكائه عندما يشعر بالمغص مثلا. فعندما يبكي بسبب الجوع يكون لسانه يرتفع إلى سقف حلقه وكأنه يريد امتصاص أي شيء، فتعلم الأم أن ابنها يريد أن يأكل، ولأن الطفل يعتمد في أكله على الحليب فيهضم أكله بشكل أسرع. فبعد كل ساعتين من تناوله للأكل يعود للبكاء مرة أخرى ليوقظ أمه ويذكرها أنه يحتاج لكمية أخرى من الطعام. ثانيا، فقاعة الهواء عند الرضاعة. بكاؤه دليل على أنه يحتاج لإخراج هذه الفقاعة التي تسبب له آلاما، وإذا لم يتم التخلص من الفقاعة الهوائية سيبقى الطفل يبكي وقد تؤثر عليه فيصبح لديه مغص أو ربما يتقيأ ما قام بأكله. لذلك يجب أن تحرص الأمهات بعد أن تنتهي من رضاعة الطفل أن تقوم بالربط أو المسح على ظهر الطفل بخفة كي تتخلص الأطفال من هذه الفقاعات الهوائية، وتستمر هذه العملية حتى يتخطى الطفل مرحلة 3 أشهر على الأقل، وذلك لضمان راحة الطفل وعدم شعوره بالضيق أو ألم البطن أو المغص. ثالثا، المغص. بيظهر من صوت الطفل أنه يتوجع ويشعر بأنه هناك شيء بداخله يضايقه، والدليل على أن الطفل ممغوص أو عنده مغص أنه يخرج صوته بصعوبة ويحرك رجليه ويديه، فتشعر أنه يرفس ليوضح لك أن لديه ما يضايقه. ويتم التعامل مع الطفل في حالة المغص من خلال عمل مساج على البطن مع قليل من زيت الزيتون الدافئ بعد الاستحمام. ومن الأشياء التي تسبب المغص عند الطفل صعوبة الهضم، فيكون من الأكلات التي تتناولها الأم أو بسبب الحليب الصناعي الذي يصعب على الطفل هضمه. رابعا، الملابس الخفيفة أو الثقيلة. بيبدأ الطفل بالبكاء عندما يشعر أن الملابس لا تناسبه، فيبكي الطفل عندما يشعر أنه بحاجة للدفء، حيث تكون ملابسه خفيفة فيبدأ بالبكاء، وذلك ليشعر أمه أنه بحاجة لإبدال ملابسه. فالطريقة الوحيدة التي يمكن التواصل بها مع أمه هي البكاء. فإذا أطعمت الأم طفلها وأخذ قسط من النوم وظل بعدها يبكي فهذا مؤشر أن هناك شيء آخر يزعج الطفل. فلبس الملابس الخفيفة يجعل الطفل يشعر بالبرد فيحتاج للدفء. ويمكنك معرفة سبب بكائه من خلال صوته ومن خلال إحساس أيدي وأرجل الطفل. فإذا كانت يديه باردتان فهو بحاجة للمزيد من الملابس، وكذلك الحال عندما تكون ملابس الطفل ثقيلة، فشعوره بالحرارة العالية يجعله بحاجة لأن يرتاح ويتخفف من هذه الملابس، فهذا يسبب البكاء للطفل حتى تتحقق الأم من ملابسه.
فتعلم أنه بحاجة لتخفيف ملابسه، فالأمهات بالعادة تزيد من لبس الأطفال لاعتقادهن أن ذلك سيساعد الطفل ويقيه من الإصابة بالأمراض، وهذا على العكس يزيد من نسبة حدوث أمراض الرشح، وذلك بسبب التغير في درجات الحرارة من العالية إلى المنخفضة، فهذا التفاوت الكبير يساعد على الإصابة بالأمراض. لذلك يجب على كل أم أن تلبس طفلها كما تلبس هي، فلا تزيد عليه سوى غطاء خفيف أو وضع الكفولة التي يتم لف الطفل بها ووضعها حول خصره. خامسا، النعاس. عندما يشعر الطفل بالنعاس يبدأ بالبكاء، ونعلم أنه يريد النوم من صوته الهادئ وعينيه الزابلتين، ويبكي الطفل كي تساعده أمه على النوم، فالكثير من الأطفال يحتاج قبل النوم للهز، وذلك من شعوره الذي جاء من أنه يريد ما كان يشعر به عندما كان في بطن أمه، حيث كان يشعر بالهز كلما تحركت أمه، فعندما يولد يشعر عند النعاس أنه يحتاج إلى هذا الهز الذي كان يلقاه كي ينام بسلام. وهناك من الأطفال الذين يحتاجون لصوت خافت وهادئ بجوارهم قبل النوم، وذلك يأتي من شعوره بالأصوات التي كان يسمعها عندما كان في أحشاء أمه، فقد كان يسمع صوت أمعائها وصوت دقات قلبها، فتبدأ الأم باللعب أو الغناء له بصوت هادئ فينام بعد أن تقوم الأم بمساعدته. وهناك من يحتاج لأن ينام في أحضان أمه فيريد منها أن تحمله وتساعده في النوم، وهذا الفعل كان قد تعود عليه أثناء ما كان في أحشاء أمه عندما كان جنين، فيظل الطفل الرضيع على الحياة التي عاشها في بطن أمه قبل الولادة. وهناك بعض الأطفال الذين لا يخلدون إلى النوم إلا إذا توفرت لديه الثلاثة أشياء من صوت وهز وحمل أمه له، وهذا يعود إلى الطريقة التي اعتاد عليها الطفل والتي يرتاح لها فيستطيع بعدها الخلود للنوم، وإلا استكمل البكاء وبصوت أعلى حتى يصل لمراده فينام بسلام. وهناك بعض الأطفال الذين يظلون يبكون حتى تقوم الأم بإرضاعهم فينام الطفل على صدر أمه، وهنا ننصح الأم أن تقلع عن هذه العادة بأسرع وقت ممكن، وذلك لأن الطفل إذا اعتاد على ذلك سيكون من الصعب على الأم أن تتعامل مع طفلها، وبالأخص عندما تأتي مرحلة الفطام، فتتعب الأم في محاولاتها لفطم الطفل لأنه اعتاد على النوم على صدرها، فيغرق الطفل بموجات البكاء التي لا نهاية لها. من ضمن الأسباب أيضا لبكاء الطفل حاجته إلى اللعب، قد يشعر الطفل بالملل ويحتاج للعب فيبدأ بالبكاء ليشعر من حوله أنه بحاجة للرعاية والاهتمام، أو أنه يريد لعبة خاصة، فعندما تحمله الأم أو تبدأ بعمل مساج له نلاحظ أنه يتوقف عن البكاء، فالطفل يحتاج بقدر كبير إلى اللعب والدعابة. فالكثير من الأمهات تعتقد أن ما يحتاجه الطفل هو الأكل فقط أو الأكل والنوم، لكن على العكس تماما يجب على الأم أن تحرص على مداعبة الطفل والتحدث معه باستمرار. أخيرا، الحاجة للحب والحنان. الطفل بطبعه كائن يحيا ليرى الحب والرعاية، وعندما يكون الطفل في بطن أمه يشعر دائما بحنانها كونه بجوار القلب ومحضون بين أحشائها، فعندما يخرج يريد أن يجد الإحساس والشعور الذي كان يشعر به وهو داخل أحشاء أمه، فاحتضان الطفل قد يسبب له الراحة والهدوء النفسي وأيضا النوم بهدوء. كل هذه المعلومات كانت عبارة عن الأسباب التي تؤدي إلى بكاء الطفل الرضيع. أتمنى أن يكون الفيديو أفاد حضراتكم بمعلومة، وإن شاء الله نلتقي في فيديوهات قادمة بإذن الله. أترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.